انتبهوا لهاد ال25 درهم التذكارية ديال الملك محمد السادس، فهي فيها 3 ديال الأنواع، أصدرت بمناسبة الذكرى ال25 لتأسيس دار السكة، وكتعتبر أول 25 درهم تصدرات في تاريخ المملكة المغربية، وتصدرات سنة 2012 الموافق ل 1433 هجرية. النوع الأول الورقة العادية بحال هادي، تباعت في مزادات خارج المغرب بين 4 و 8 أورو، يعني بين 40 درهم و 80 درهم مغربية. النوع الثاني الورقة ديال 25 درهم اللي تصدرات كنموذج، مكتوب عليها سبيسيمان وكتعتبر نادرة. السعر ديالها بين 500 و 1000 درهم على حسب الحالة الخارجية ديالها. النوع الثالث هي الورقة اللي كتكون مقراضية من طرف شركة تقييم العملات، زائد أنها سبيسيمان. هاد الورقة تباعت بثمن كبير في مزاد اللي هو 200 اورو، اللي كتساوي تقريبا 2000 درهم مغربيه. وكاين انواع واحده اخرى نشيروا ليها، مثلا ورقه فيها خطا وثمنها كيختلف على حسب الخطا، واش خطا شائع ولا نادر. مثلا هذا الخطا اللي في هذه الورقه ديال 25 درهم هو عدم وجود الخط الفاصل بين التاريخ الميلادي والهجري، وهذا الخطا ترتكب اثناء السك ديال الورقه في دار السكه. وكإشارة في المغرب ما زالت متداولة، وكتسوى الثمن اللي فيها هو 25 درهم لا أقل ولا أكثر.